Salam alaikum. Donc, les services de la comptabilité nationale de la nation, de l'économie, عطاتنا les informations suivantes. كما كتشوفوا طبعا في الشاشة. المهم أننا نعملوا لو كونت ديكيليبر دي بيان اي سيرفيس. ملي كنقولوا لو كونت ديكيليبر هو أننا خصنا نحددوا شنو هما لي زومبلوا وشنو هما لي غوسورس فقط. باش نيطابليغ لو كونت ديكيليبر خصنا واحد الحاجة ما تعدادش. واحد الحاجه اللي ما تعدتش عفوا هي طبعا الفارياسيون دو ستوك. الفارياسيون دو ستوك ديجا ما تعدتش، والفارياسيون دو ستوك باش تحدى خصك ضروري تعمل طبعا لي زومبلوا وتعمل طبعا لي ريسورس. من ضمن لي ريسورس جو ريبيت كاينه الفارياسيون دو ستوك. الفارياسيون دو ستوك ديجا ما معديش، وبالتالي خصنا طبعا كل حاجه نحددو واش امبلوا ولا ريسورس. علما ان فارياسيون دو ستوك راه سي ان امبلوا، اي حاجه كتخسر فيها فلوس امبلوا، اي حاجه كتجيب منها فلوس سي ان ريسورس. فابريكاسيون بروت كابيتال فيكس هو طبعا هو الانفستيسمون، هو داك الاستثمار في راس المال الثابت، هو داك لي ماشين، هما داك العمارات، الكونستركسيون، لاكتيف ايموبيليزي. برودكسيون دي بيان سيرفيس. برودكسيون علاش كتنتج؟ برودكسيون بحال الكونطا. الكونطا فونت شنو معنى فونت؟ يعني سي ان ريسورس. اذا لا برودكسيون دي بيان لا برودكسيون دي بيان اي سيرفيس سي ان ريسورس. droit et taxe sur l'importation DTI. droit et taxe sur l'importation شنو المعنى ديالها؟ droit et taxe sur l'importation يعني c'est un quoi؟ c'est un ressource. علاش؟ لان لامبورطاسيون و دي تي فحال لان انتينا كتستورد وكتزيد التيفيا، كتزيد تعشر، كتسمى لا دي تي دروا اي تاكس سور لامبورطاسيون، يعني كتزيد تعشر عليها، كتزيد تعطي، يعني وكانها داخله في لامبورطاسيون. حنا كنعرفوا بان الريسورس هي ما تم انتاجه داخل المغرب وخارج المغرب، ما تم انتاجه. اذا لا برودكسيون وزيد لا ام وزيد لا دي تي هادو سو سون دي ريسورس. يعني لا فابريكاسيون بروت كابيتال فيكس عباره عن ايش؟ عباره عن ايش قلنا؟ فابريكاسيون بروت كابيتال فيكس عباره عن امبلوا ريسورس. droit et taxe sur l'importation داخله مع l'importation، اذا ressources. consommation ressources، consommation totale ressources. épargne brute ressources. exportation ressources. importation exportation emploi. Le ressource c'est importation، droit sur l'importation طبعا la production. consommation finale كاملين طبعا ce sont des emplois. اهم حاجه بالنسبه لنا شنو هي؟ اهم حاجه بالنسبه لنا شنو هي؟ هو ان شنو قال لك؟ établir le compte d'équilibre des biens et services. ملي كنقولوا le compte d'équilibre c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire la consommation ديال les Marocains ou la consommation خصها تكون sur le territoire économique, sur le territoire كامل marocain. اذا ملي كنهضروا على établir لو كونت ديكيليبر كاين واحد المشكل، هو انك خصك تحدد لا كونسوماسيون توتال ديال لي ميناج، ماشي ريزيدون. نو ريزيدون طبعا يكونوا مغاربه وريزيدون سور لو تيريتوار ماروكان، يكونوا ماروكان اي ريزيدون سور لو تيريتوار ماروكان. لا كونسوماسيون فينال دي ماروكان ريزيدون سور لو تيريتوار ايكونوميك هو لا كونسوماسيون ديال لي ماروكان ناقص لا كونسوماسيون ديال لي ماروكان طبعا في لو ريست دو موند. هذا شنو هو لا كونسوماسيون فينال ديال لي ماروكان ريزيدون سور لو تيريتوار ايكونوميك ناسيونال. كما كتشوفوا طبعا هنا الحل. اول حاجه شنو خصنا نحددوا؟ لا كونسوماسيون فينال ديال لي ماروكان لي ماروكان ريزيدون سور لي ميناج ريزيدون سور لو تيريتوار ايكونوميك. ما هما الا لا كونسوماسيون ديال لي ميناج كاملين اللي هنا واللي على برا، ناقص طبعا اللي صرفناهم على برا، يعني ناقص المصروفات ديال لي ميناج ديالنا ولكن على برا. اذا لا كونسوماسيون فينال دي كنقول لا ماروكان دي ميناج ريزيدون سور لو تيريتوار ايكونوميك ناسيونال، يعني هما الكونسوماسيون ديال لي ميناج كاملين. يعني شنو معنى لي ميناج؟ هما الناس الحاملين الجنسيه المغربيه كاملين. اذا
لا كونسوماسيون فينال ديال الناس الحاملين الجنسية المغربية على الصعيد على التراب الوطني هي لا كونسوماسيون توتال ديالهم كاملين ناقص لا كونسوماسيون اللي كونسوموها في الخارج. اذا كتعطينا 843. هاد 843 طبعا شنو الهدف منها؟ علاش حسبناه؟ طبعا علاش حسبنا هاد 843 باش ننزلوها طبعا هنا، لاننا فقط كنهضروا على تيريتوار ايكونوميك ماروكان كما كتشوفوا في الشاشه خوتي، كما كتشوفوا الشاشه. دونك كيما عملنا لي زومبلوا كونسوماسيون انترميديير، كونسوماسيون فينال ديال لي ماروكان les ménages résidant sur le territoire économique national ou les résidents, administration publique, etc. طبعا داكشي كامل عندنا. fabrication peu de capital fixe, variation de stock ou X. طبعا باش نحددوا طبعا هاد الفارياسيون دو ستوك، باش نحددوا هاد الفارياسيون دو ستوك يكفي انني نعمل سيغما لهذا ناقص هاد لي مونطون كاملين وغنحسب مباشره، لان سيغما ديال لي ريسورس كتساوي سيغما ديال لي زومبلوا. اذا غنشبر هاد الرقم هذا غنقص منه الطوطال كامل غيعطيني هاد فارياسيون دو ستوك كيما طبعا موجوده طبعا في العلاقه اللي تحت. هذه راه علاقه ممكن تحفظها، ولكن هذه راه ديجا في الجدول باش ما تدخلش بين هذاك الشيء كامل كيتحفظ. الجدول حداك سيغما دي لي زومبلوا ناقص سيغما ديال لي ريسورس ناقص سيغما ديال لي زومبلوا كيعطيك مباشره فارياسيون دو ستوك. اذا كنتي كتبقاش على شي اليمون هنا، اذا كنتي كتبقاش على شي اليمون في ريسورس كتعمل العكس، سيغما ديال لي زومبلوا ناقص سيغما ديال لي ريسورس وكتعطيك لي ليمون اللي كاينه في الريسورس. دونك جو بونس بان الامر واضح. خوتي طبعا ما تنساوش اذا عجبكم طبعا لا فيديو كليكي جيم، بارطاجي طبعا le lien de la vidéo avec vos amis. Si vous aimez la vidéo, je répète, si vous aimez la vidéo, cliquez j'aime et partagez le contenu avec vos amis. ما تنساوناش طبعا من خالص الدعاء ديالكم خوتي، كنتمنى لكم التوفيق. غنعاود طبعا نعمل لكم طبعا هذا، نوريكم طبعا التمرين بدقه اكثر باش طبعا اللي ما تبعش معنا يخدموا طبعا بوحديته. يعمل طبعا سكرين ليكزو، نحاول ما امكن نجيبو هيدا، يعمل سكرين ليكزو ويحاول ما امكن يخدموا. خوتي طبعا نتمنى لكم التوفيق، ما تنساوناش من خالص الدعاء ديالكم، حاولوا ما امكن تخدموا ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله انكم تتفوقوا في الدراسه ديالكم وتجيبوا معدلات طالعه بزاف. ما تنساوش تبارطاجيو اللين ديال لاشين مع الاصدقاء ديالكم باش حتى الاصدقاء ديالكم يستافدوا.